ولدي، مستعد لسماع قصة الليلة؟ اي جدي، القصة جاهز ومستعد وكل آذان صاغية. بس جدي، شنو عنوان قصتنا الليلة؟ ايه، عنوان قصتنا الليلة يا ولدي ايه من أجمل وأحلى وأفضل القصص اللي قريتها في حياتي. الله، يعني قصة full option، مو طبيعية. على قولتكم option full طبيعي. ايه، ايش رايك ندخل داخل القصة يا ولدي؟ ايه ليش لا، ندخل. يلا تفضل. يا مشكورين، ما قصرتون، نورتونا وشرفتونا. قول يا ولدي. زين جدي، للحين ما قلت لي شنو عنوان قصتنا الليلة؟ إيه، نسوني الجماهير من شفتهم تخسبقت. عنوان قصتنا الليلة يا ولدي الساحر الطيب دهشان والمهرج الحبوب ضحكان. ساحر ومهرج في قصة واحدة؟ إيه. يعني القصة روعة. جميلة جدا. دهشان. إيه. ضحكان. وش فيهم هالأسامي يا ولدي؟ بس جدي، وش معنات هالأسامي الغريبة؟ يعني شنو دهشان؟ إيه، أشرح لك. دهشان يدهشك بحركاته وأفعاله السحرية، يخليك مندهش وياه. أها. وشنو معنات اسم المهرج ضحكان؟ وهذه يبغى لها كلام، حتى الأطفال الصغار عرفوا معنات ضحكان، يعني يخليك تضحك لما تفطس من الضحك. جدي، شكلها خوش قصة، ليش ما نبدأها؟ إيه نبدأها. سمعونا صلوات. الله، يلا. جدي وين؟ من هني يا ولدي، من هذا العالم الجميل، عالم الساحر، تبتدي قصتنا اليوم. الله، ايش رايك فيه؟ عالم الساحر واجد حليو. تمقل فيه، طالع طالع. حليو حليو. ها، أغراض، طاولات، كراسي، ما شاء الله. إيه؟ وبالتحديد من هذا الصندوق يا ولدي العزيز تبتدي حكايتنا لهذه الليلة. هذا الصندوق؟ اي نعم، هذا الصندوق. بس جدي، نعم. وش داخل الصندوق؟ وش داخل الصندوق؟ خلنا نشوف. جود عكازي. يلا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. جدي، ها؟ ما في شي في الصندوق. ما في شي، لكن في القصة بتعرف كل شي. يلا عجل. خلنا أصك الستارة. يلا. يا الله. يلا جدي. إن شاء الله، لأن أنا ما أقدر مثلك يا ولدي، شباب، قوة، طاقة. يلا، يلا. الله يحفظكم. يلا. جايين لكم، رايحين نقول القصة. يلا. أنا الساحر، أنا الساحر، محترم حبوب وشاطر، أنا خير مو شرير، محبوب وما أذي الغير، أحب الأطفال وألاعب، وأطلع طيور وأرانب، يحبوني صغار كبار، طيب ما أحب الأشرار. عيني الساحرة الشريرة وأفعالي جدا خطيرة، شريرة وما عندي إحساس، أحب أفرق بين الناس، عيوني الشر شكلي قبيح، وأخلي اللي يشوفني يصيح، شغل الفتنة والإنحاس، واللي يعاديني ينداس، واللي يعاديني ينداس. يا أرنوبي وينك وينك، ودي الأطفال يشوفونك. أنا برا لا تدوروني، صوت الساحرة خوفني. لا يهمك صوت الشريرة، ترى قوتي كبيرة. مطمئن جيتك تحميني، شايف أسحارك بعيوني، شايف أسحارك بعيوني. إن رجعتين هني مرة ثانية اللي حسنتش قرعة يا الساحرة الشريرة. هربت أرنوبي. أوه، وش سوت الشريرة؟ أرنبي بس جزرت. أرنوب، أرنوب، يا أرنوب، تعال خذ جزرتك. أحد ينسى أكله ويمشي، لكن معذور. يوم سمع الساحرة الشريرة يقول ينداس، مسكين هرب. وين أخليها نعايم الله؟ أفلتها يصير. بشوف ليها مكان عشان لا حد يدوسها لا تلعوز. في الزراعة زين، عشان إذا جا الأرنوب ياخذها. ايش رايكم؟ حطاني. آخ يا عالم الجميل، وحشتني. صار لي فترة طويلة وأنا بعيد عنك. اشتقت لك طول ما أنا بعيد عنك، شجرتي الجميلة. الله. تعال، هذا الصندوق ما كان مني. أنا لو 1000 سنة أسافر عن عالمي وأرجع إليه أعرف كل شيء وين حطيته، وهذا الصندوق ما كان مني متأكد. خلنا أرجع مكانه أول. لكن غريب شيء، صندوق كان مني، وش اللي وداه منه؟ هاي! هاي! في أحد داخل؟ خلوني بروحي، ما حاجيكم. روحوا روحوا، ما أنا طالع، والأخير ياكم. في أحد داخل الصندوق؟ براويكم الحين وش سوى. برز روح شي عصاية السحرية. آي آي آي، وش صاير وش صاير؟ آخ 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 آي آي، وش صاير وش صاير؟ آه لا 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 لا، آخ آي آي آخ آي، ويلي، وش السالفة وش السالفة؟ آخ آخ، تعال ساعدوني، ما في باب. اطلع، تعال ساعدني. انت من هو؟ وش اللي دخلك عالمي؟ الحين انت تعال ساعدني وبعدين بقول لك من هو. انا ما في باب. اي تعال، هذا الصندوق ما في باب، ما في باب. هذا الصندوق لازم عنده عصاية سحرية. يلا ابرا كدبرا، اطلع. وش في ذا؟ هاي وقف! وش اللي دخلك عالمي؟ انت بروحك. وش تدور؟ اي انا بروحي. وانا اللي وياك. ومن هو اللي وياي؟ انت واللي كانوا لاحقيني. انت الظاهر كنت حلمان. انا بروحي وهذا عالمي، وانت دشيت هني بدون استئذان. انت من؟ انا. اي انت. انا المهرج ضحكان. ضحكان؟ صبر. أنا المهرج الخبير، طيب أنا وماني خطير، كشاتي حلوة ملونة وخشم حلو أحمر كبير، أحب أسعد جميع الناس وأعيشهم في أحلى إحساس، أغطي وجهي بالألوان حق أخفي عنكم الأحزان. مهاراتي مثيرة بالكرة الصغيرة، دراجتي الخطيرة، الأطفال يحبوني والأشرار يكرهوني ويحاولون يأذوني، لكن ما أهتم لهم، دايم أبتعد عنهم. مشكلتي أني وحيد، أعاني من حزن شديد، يا ربي ارزقني صديق، وفقني كل التوفيق، وفقني كل التوفيق. أنا بروح تعبان. نشيدتك حليوة بس آخر شي تصيح. هاي صبر صبر حن. تعال خذ 5 ربيات اشتري تاير ثاني. تعال. لا لا انا احبك كذي. عرفت من هو انا؟ اهلا وسهلا. وياك الساحر دهشان، وعرفنا انك المهرج ضحكان، بس انت وش قصتك؟ وش اللي خلاك تدش عالمي؟ قل لي سريع اختصار. تبي تعرف سالفتي؟ اي اكيد. تعال تعال خليك انا بقول لك. لا قوم. اما صدق داش عالمي ومبيقعد ما يصير. قول قصتك يلا وانت واقف. اول مرة ادش بيت واحد ما يرضى نقعد. اسمع، انا كنت هارب من اللي كانوا لاحقين وراي. لاحقين وراك؟ ايه، انا امزح وياهم واقعد اسوي لهم حركات بهلوانية. انزين. واخليهم يفرحون ويضحكون ويستانسون. عجيب. بس ساعات يزعلون. ليش؟ ويعصبون بعد. ليش انزين؟ وساعات حتى اذا استانسوا ما يخلوني ارتاح. مسكين. ما يخلوني حتى انام. وانا تعبت طول اليوم وانا قاعد اسوي لهم حركات بهلوانية. فكرت في خطة. وش الخطة؟ اني اهرب. تهرب؟ وهربت. فلت حدي. انزين. وشفت في الطريق، ايك صندوق. وش في الصندوق؟ قديم. يعني مغبر؟ مقحم. وانا كنت خايف اركض وهم يلحقوا ورايا، صارخ عليهم تباعدوا تباعدوا. راح صوتي. عدلت الصندوق. ايه؟ ما كان عندي حل الا اني ادخل فيه. زين. ودخلت فيه. وبعدين وش صار؟ صادوك؟ اول ما دخلت فيه حسيت اني طاب في حفره. هو يتقلب يمين يسار، الضوء يدخل علي شوي، ما شفت روح الا هني. حجي هذا الباب اللي يدخل الى عالمي، وهذا مدخل سري، واخاف بعد الحين اللاحقين وراك اشوفهم داخلين لي هني. انا لازم اكنسله هذا الباب. كنسله؟ اخليه يطلع على الشارع برا. بس تعال، غريبة يعني تقول انه لاحقين وراك ومعصبين عليك، وانت هارب منهم مع ان شكلك cute. الله، هذا ويش شعره حلو كأنه شجرة. بتشوف ما في عش بلابي، وخشمك بعد جميل، اكو خشمك الله كأنه طماطة يا حمراء. كيف خشمي؟ بال بال جودي هالطول، باكر بينقص. كأنه سفينة. عندك واحد كبري؟ ما عندي. زين غريبة تقول لاحقين وراك ومعصبين عليك، انت وش سويت ليهم؟ اي اذكر سويت لهم حركة حليوة، ما ادري ليش زعلوا. زين راوني عاد، خلنا نشوف، خلنا نستانس. تدر دقيقة. شوف اوه يلا عاد باي. وش هالكيس هذا؟ تعال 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 بقول لك. كيس دهشان تعال بقول لك، تعال اسمع تعال. هاي وش سويت؟ لا يكون بعد زعلت. راش علي ماي ما زعل، حركتك هذه خطأ. لا مو خطأ. اقول لك حركتك هذه خطأ. مو خطأ. راش علي ماي زين ما صار داخل ادوني، حركتك هذه خطأ خطأ خطأ. ولا تبي بسأل الجمهور. سأل. جمهور الحركة اللي سواها يوم يرشني ماي صح لو خطأ؟ سمعت ايش قالوا؟ انت قبل لا تسوي حركات الى الناس لازم تعرف المزحة المقبولة عندهم اول. شوفني مثلا انا ساحر واسوي حركات واجد وتعجب الناس خصوصا الاطفال. شوف مثلا بدلتي هذه طويلة وجميلة وفيها ذيل حق اخبي فيها الاشياء، ومو بس كذي حتى صوتي، ترى انا اسوي صوتي كذي، هذا مو صوتي الحقيقي. تبي تسمع صوتي الحقيقي شلون؟ سمعني يلا. هذا صوتي الحقيقي، سمعت؟ لا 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 هذا يخوف. داك داك. شفت الحين انا اسوي كذي كله علشان الاطفال يستانسون علي. وانا بعد شكله حلو والاطفال يحبوني، واصلا يحبوني اكثر منك. ها؟ انا الاطفال يحبوني اكثر منك، وانا طول عمري ما زعلت احد، ويلا اتحداك تسوي شيء وتخليهم يفرحون يستانسون عليك. يلا. يلا عاد. بالونة. تتحدانا؟ خلي البالونة تتكلم. خلها تتكلم فرنسي. طالع. حاسب لا تمط دبيت. بالونتي ابغاش تقولين لهم انشورة حكاية حسن. Okay؟ تقول okay. يلا 1 2 3. ما يحتاج صفكم، ما يحتاج. شفت؟ حركة، بسوي حركة وبيضحكون بيستانسون. نافخ لي بالونة وبعدين ميح لي وحركات ولا عجبتهم اصلا. تفضل. سوي حركة اقوى ولا تفلت بالوناتك هني، لان هذا ما ادري وش اسوي فيه انا. غربلني. الحين بسوي حركة خطيرة. شوف شوف هالحركة بنشوف احنا. حركاته كلها ميحليها واصلة ولا تضحك. مشكورين مشكورين. إيه، بالونتي. هني كل شيء يجي عالمي ملكي حبيبي، وانت دشيت عالمي فهذه البالونة صارت الي. كبيرة صارت بالونة. قاعدة تصيح اخذتها. هاي انت كيف تاخذ بالونتي بدون ما تستاذن؟ حركتك هذه غلط. حركتي هذه ما فيها شيء ومو خطأ. لا حركتك خطأ. اقول لك حركتي هذه مو خطأ. حركتك خطأ خطأ خطأ. وإذا تبغي بسأل الجمهور. اسأل الجمهور. يا جمهور الحركة اللي سواها الساحر دهشان خطأ لا مو خطأ؟ ما أسمع خطأ لا مو خطأ؟ سمعت؟ أغلب الجمهور قالوا إن حركتك هذه خطأ، معناته أنت بعد تسوي أشياء خطأ وتزعل. أنا أصلاً أنا لحظة بقول لي أنا أصلاً أخذت البالونة من عندك لأن حركتك مي حليوة وما عجبت الناس، فنفختها وطلعت منها كرات واجد وسويت حركات بهلوانية، وحركتي هذه عجبت الجمهور أحسن منك. أنت كذي الناس بتقول عنك مغرور، وأصلاً حركتك ما عجبت الجمهور، تبغى اسألهم وتأكد من أحسن. بسيطة هذه، أكيد واثق من الإجابة. جمهور من هو عجبكم أكثر، الساحر الطيب دهشان لو المهرج ضحكان؟ دهشان لو ضحكان؟ سمعت؟ أغلب الجمهور قالوا إنه ضحكان أحسن منك. أنت ما تسمع، أغلب الجمهور قالوا الساحر دهشان أحسن. حبيبي قالوا ضحكان. أقول لك أغلبهم قالوا إني أنا. وش صار؟ الله وش ده؟ سوق المقاصد ايش صار؟ وش صاير؟ وش هذا؟ لا لا جدي تعال تعال. وش؟ هذا دهشان. إيه هذا هو دهشان. طالع ايش حلاوته؟ إيه وهذا ضحكان. لحظة شوي خلينا إيه هذا ضحكان. جدي الساحر دهشان يجنن. حليو يجنن. إيه وهذا شوي جدي خل اشوفها. خذ راحتك فيه، خذ راحتك. لا تعبث فيه. خله تعال. جي وش تبى تسوي فيه؟ جدي إيه؟ ابغى المس طب طب خشم المهرج الحقيقي. وش طلع؟ طوط طوط؟ ايه الحمد لله. النوبة لا تلمسه، خلى كل شيء في مكانه وتعطل. لا تعبث. لا تقرب اي شيء مكانه. ها. جدي وش هاس؟ انت حطيت خشمه فنونه. منك انت كل شوي تتعبث. لا تتعبث، خلني قايل لك اذا شفت شيء لا تعبث فيه. هذه. أشياء لا تقربها، يمكن خطيرة عليك. تعلم يا ولدي، خلها في مكانها. لا تقرب. آخر لك مرة تتعبث في أشياء مالك فيها. جدي أنا أخذني الحماس لأن القصة شيقة وجميلة ومثيرة للإعجاب. بس جدي ممكن سؤال؟ تفضل اسأل، ليش لا؟ أنا ما أنا فاهم منو الغلطان فيهم، الساحر دهشان أو المهرج ضحكان؟ أنا بالرأي يعني اثنينهم غلطانين. شلون؟ اثنينهم. الحين المهرج لما يطلع الوردة للناس يقول لهم تعالوا طالع الوردة، وبعدين طلع لهم ماي منها في وجههم، هذا صح اللي سواه لو غلط؟ غلط. صح لو غلط؟ شفت؟ كلهم قالوا صح. قالوا غلط. قالوا غلط. أنا أدوني. انزين، والثاني هذا الساحر بعد سوى شيء غلط، هبش النفاخة من المهرج بدون استئذان، يصير هذا الحكي صح لو غلط؟ غلط. شو؟ بدون ما أسألهم قالوا صح. غلط. غلط، عفواً، هاي من الأدون الثانية. على العموم اثنينهم غلطانين واثنينهم ما اعترفوا بخطأهم. عرفت الحين من هو الغلطان؟ إي، عرفت وفهمت الموضوع كله. تمام. بس جدي. تفضل. أنا بقول الصراحة، والصراحة راحة. الله يريحني وياك إن شاء الله. يلا. الساحر دهشان. يضحك. معلوم. أنت متفق وياي على هالكلام؟ في نفس النقطة. والمهرج ضحكان بعد يضحك. صحيح كلامك. من اسمه ضحكان، نون نقطة. فهل هالتحدي بينهم نعم راح يخليهم يصيرون أعداء ويصير الضرب بينهم؟ الله لا يقوله. وش صاير؟ مصارعة داشين احنا؟ كله ضرب، تبون تبى كله بوكس. الله لا يجيب العداوة ويجيب المحبة بينهم إن شاء الله، ونسعد برفقتهم ووناستهم وضحكتهم وأفعالهم. مو كله ما في شدة على الدمان، أنا أموت إذا أشوف دمه، أموت. إنزين جدي، ليش ما نكمل القصة؟ نكمل قصة. يلا يا ولدي، يلا، نمشي، يلا. نكمل قصة. يلا. وش جاي بخشم الأبوس يا جماعة؟ أنت وش سويت للجمهور؟ كان يقولون أنت أحسن مني، ما سويت شيء. وتدري لحين أدون فيها ماي. أشوف إذا عندك كلينس. الحركة اللي سويتها هذه كلش خطأ. تعرف يقولون حتى الكلينس إذا لامس وجه الساحر وفيه ماي يصير سحري. صح. وش فيك قاعد تسلك لي؟ راونا كيف سحري؟ أقول لك يصير سحري. تعالي يا قبعتي العزيزة. وش؟ تعال. كيف الطنز اياك؟ خلاص الحين تحولت الكلينسة إلى شيء ثاني. حليو. ما في شيء. تقدر بعد تسوي شيء ثاني؟ الساحر يقدر يسوي كل شيء، كل شيء يقدر يسوي. شوف حمامات الجميلة. انزين انا عندي لك شيء. ويش؟ خلهم يختفون. قصيدة بسيطة وعادية، واصلا هذه الامور ما فيها صعوبة بالنسبة للساحر. ما شاء الله. دهشان، ويش؟ ابغى اسالك سؤال. اسأل، قول. انت تسوي حركات سحرية عشان تفرح الناس والاطفال، صح؟ اي صح، وحتى انت بعد تسوي حركات بهلوانية وحركات عفوية عشان تخلي الناس يستانسون، صح؟ صح. اجل هدفنا واحد، ليش نتهاوش؟ صح، ليش احنا نتهاوش؟ احنا صح هدفنا واحد. اجل تدري، تعال خلني اقعد وبعلمك. تعال، ما يصير تقعد. ليش؟ لان انت اصغر مني، كيف تعلمني؟ تعال اقعد بعلمك وانت اصغر مني، انا الكبير. يا حبيبي يا دهشان، انا مو صغير، انا كبير، يمكن اكبر منك بعد. لا. بس انا شكلي كذي صغير يعني. اي صدقتك. تبى اراويك البطاقة؟ لا لا لا، شك صدقتك خلاص. يعني انت تقصد baby face؟ ايه، انا الوجه الطفولي. يلا عجل تعال خلنا نقعد، يلي شكلك صغير بس انت كبير، ونسمع وش بتقول. تعال اقعد. دهشان. نعم. انت عايش يمن؟ انا عايش بروحي، وهذا عالمي، وهني عصافيري وارنوبي عندي، اتسلى فيهم وقت اللي اتضايق. يعني ما عندك صديق؟ لا، ما عندي صديق للاسف، ما صار عندي صديق في حياتي. وانت؟ انا بعد ما عندي. ضاع عمري كله بلا صديق، دائما وحدي ولا حولي رفيق، لست أدري حينما يأتيني ضيق، أين أمضي من يدليني الطريق؟ أنا صديقك الآن، حان الوفاء قد حان، والأصدقاء دوما وقت الصعاب إخوان، وقت الصعاب إخوان. إن الصداقة جوهرة ولا تقدر بالمال، فهي لنا أمانة ولا تضيع محال. في هذه المناسبة هيا نقيم احتفال، عيد لنا نجعله ذكرى لكل الأطفال. مرة واحدة هذا يطلع بس. حسبه يطلع واجد. أقول ها خوتي ها. ها. ها خوتي ها. ها. ذكرى لكل الأطفال. ذكرى لكل الأطفال. ذكرى لكل الأطفال. وأفضل الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. تعال يا صديقي، تعال. تعال يا صديقي اللي شكلك صغير بس انت كبير، تعال. انت اول صديق في حياتي، فبعلمك سر من اسرار عالمي الجميل. انا في هذا العالم اللي بنيته بروحي زرعت شجرة سحرية ما عطيت منها ولا احد، واليوم بما اني صرت صديقك بعطيك منها وردة بمناسبة صداقتنا. شوف هذه الشجرة. الله. ايه شوف. اخ طبت. كل شيء ولا الورود الحمراء. الله مشكور، ما شاء الله شجرتك حليوة. ايه تطلع نوعين، ابيض واحمر. لا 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 تلمس الورود الحمران ابدا ابدا ابدا. ليش؟ الورود الحمران بعدهم صغار ما كبروا، ما يصير نقلعهم. ها يعني ما اكتمل نموهم. لا اي ما اكتمل نموهم، ولا تلمسهم ولا تفكر تقلع منهم بعد، انساهم. شاء الله. الحين يعني هو ليه طاحت ترد تركب، يعني الجذر يصير هذا مال سحر يردون يركب. هذه الزهور سحرية، مو أي زهور. عجل أنا بعد بعطيك هدية. صدق؟ يلا عطنا هدية. باي. شي عيد ميلادي بتعطيني بالونة. أنا أعرف المهرجين كلهم حطون هني وردة وجاوا تفضل ورش ماي في وجهي. لا حبيبي ما. لا لا لا، هذه حلاوة، هذه مو مالت مهرجين اللي ترش ماي. صدق؟ أنا واثق فيك لأن أنت صديقي ترى. حتى أنا. شكرا صديقي، هذه الوردة وردة صداقتنا، بحتفظ فيها طول عمري. هذه أنا بعد بحتفظ فيها طول حياتي. شكرا صديقي. ما شاء الله عالمك واجد حلو. أنا لفت انتباهي شغلة. ويش؟ هذه ويش؟ سوف حليوة، مش عشان أقعد عليها. هذه خدعة ما يصير تقعد عليها، خدعة سحرية ما يصير تقعد عليها. تنبي أجربها عليك؟ بجرب. لا لا، ما بجرب علي، أنا ما أشوف. تنبي بس تشوف؟ عجل. إيه. عجل لازم نختار واحد نجرب عليه. خل واحد. شوف هذا اللي لابس قميص مفتوح اللي مني. لا اللي صوبك. إيه. تعال. حياك. لا لا، إيه، أنا بالأصفر. تعال تعال مني. حياك حياك. خلنا نجرب عليه نشوفه. حياك. تعال. وش اسمك؟ حسن. أنا أعرف اسمه، اسمه حسن. زين، هذه هدية بابا لك، ها، من عند المهرج. حياك. تعال. خل نضيفه، خل نضيفه. احنا بقى حلاق. تعال. شوي. خلا يلا يا شباب، خل نضيف. انضبح عادي. Relax. حياك حياك، تفضل. شيبس شيبس. بس خل خلاص. بعد الكرسي عني. عصاية السحرية، ها؟ ما، ما، ما. وحين نبدي ويا حسن لعبتنا. حسن حبيبي خايف؟ بطل ما يخاف. حط ايد على ايد. وش بصير؟ طالع انت، اقعد وشوف ايش بصير. مستعد؟ نزل راسك لا تتحرك. لا تتحرك كلش، ها؟ خفت حسن؟ انت تطير، انت تطير. شوف. اقول ضحكان. ها. الحين في واحد في الجمهور خايف، منو؟ ابوه. ايه مسكين خايف عليه، يقول كم ما يروح ولدي. لا. جبنا المسرحية دفعنا عليه 3 دينار والحين بيخسرونا اياه. ويلا يا حسن قوم. حياك. خلاص خلاص صب عليه. حياك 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 حياك، خذه. جيب زين. شفت يا صديقي؟ جبت المهرج. الساحر يقدر يسوي اشياء واجد، يقدر يطير ويقدر يخفي ويقدر يطلع حمام واشياء واجد. الله، هذا وش؟ تعال لا تعبث واجد. هذا المهرج مصق صديق ويحب يعوس يعوس. إيه، يحب ما يصير استكشف. كذي. وش هذه؟ هذه القلادة السحرية. لحظة. يعني وين؟ لحظة، احتاج عصاتي. لا، هذه القلادة السحريه، تعال بقول لك عنها، تعال. يلا. تعال تعال اقعد بقول لك عنها. حياك. اسمعوا قصة القلادة السحريه، ها؟ لا ما يطيح. زين، هذه القلادة فيها قوة مغناطيسيه، يعني اذا حركناها وانتم قعدتون تطالعون، والمهرج خصوصا قاعد يطالع، بتنامون. سمعت؟ اذا قعدت تطالع في القلادة وانا احركها بتنام وبتنام. عرفت؟ وش السالفة؟ ايش ساحر، ساحر رجال مو ساحرة. يقولون ورانا، وش ورانا؟ ما عليك ما عليك. قصوا علي. هذه من تأثير القلادة السحرية قاموا يتخيلون أشياء واجد، وهذا بعدنا ما بدينا. يلا. يلا. شوف حبيبي، أنا ترى نومي ثقيل، ساعة لين أنام أقوم أمشي. أقول لك يلا. أنت ركز زين. هاي ما يلا. بتنوم. يلا. يلا. 1، 1، 2، 2، 3، 4، لحظة، راسي، راسي قام. 5، إيه. 5، 6، 6، 7، 8، 9، نوم، 10، 11، 12. هذه فرصتي، دام ناموا الحين أخطط وأفكر على راحتي. هذه فرصة، هذه فرصة ما تتفوت أبدا أبدا. أيوة، ضرب لي عرق لوي. آخ، شيبتين يا ساحرة، شيبتين. كله من الشر والحقد على الأوادم. سكتي سكتي، ليه سكتي؟ لا تقعدينهم ليه؟ وي. آخ، ما أدري ويش أسوي. لازم أشوف لي حل، لازم أشوف لي حل. ما أدري ويش أسوي، ويش أسوي، ويش أسوي. لازم أطلع لي مساعد، مساعد ضخم كبير ينشد فيه الظهر. بس كيف أطلعه؟ أسوي سحر، بس من وينه، من وينه، من وينه، من وين أطلعه؟ إيه، من الأرض. أيوة الساحر، عفسة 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 الساحر. أوه. أوه. هذا الصندوق. خوش موز برتقال صنطر كيوي. خوش موز اطلع. خوش موز اطلع. شباك لباك خادمة هنيش. وينك؟ شباك لباك خادمش بنلش. هاي صوت بلا صورة. وينه؟ وينه هو؟ لا الظاهر ما طلع ما طلع. خوش موز برتقال كيوي ما طلع. اطلع. شباك لباك خادمش بنلش. وينه؟ تحتش العين ما تشوف. تحتي؟ شباك لباك خارمش بنلش. ها حبيبي بابا، ويش مركبنك على المسرح بابا حبيبي؟ ها؟ ولد من هو انت؟ وش ركبك هني قاعدين نمثل؟ ها؟ هاي ويف يا بعد؟ من وين ماخذين ما ادري كيرلا وينه؟ لا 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 لازم اشوف انا من هنا. يا جماعة هاي ولد من هو؟ خلنا نكمل. تعال تعال يا حبيبي خلنا نشوف ابوك. تعال تعال تعال. شو هالحال؟ شو هالحالة؟ آخ آخ. لا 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 هاي ولدك جودة. أو تعال جول، اقعد هني، اقعد يا اخوانك، اقعد اقعد. غربتنا خلنا نكمل مسرحية. شو هالحالة؟ يلا يلا عطنا عطنا شر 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 شر، عطنا عطنا عطنا. نطلع واحد. شباك لباك خارمش بنلش. أنا مو مودة إنك عند إخوانك. ويش رجعك؟ لا حول الله. حبيبي ويش اسمك أنت؟ ويش اسمك؟ شباك لباك خارمش بنلش. والله يا ولد السمع قليل هالايام عندي، ما اسمع عدل. عيد عيد اسمك ما فهمته. شباك لباك خارمش بنلش. شبار برير خالده. يا جماعة الخير نادوا على اسمه. شوفوا شبر برير يا جماعة الخير اللي اسمه خالد ياخذ برير ياخذ ولده. ذبحنا. روح يا حبيبي روح، ذبحتنا والله. شو هالحال؟ أنا المارد، أنت تطلع كم من الصندوق. أنت المارد؟ إيه. أشوف. إيه والله. وأنا أدور فوق خوش موزة، خلينا لا برتقال ولا صنطر، حتى السوق المركزي جبناه. وينه؟ وين المارد الضخم الكبير واللي ينشد في الظهر؟ آخر شي أنت طالع. شو هالحالة؟ هالحالة؟ تبين أكبر؟ ها؟ حجي أكبره؟ ويش قلت؟ أقول لك تبين أكبر؟ بسيطة يا ولدي، ما أدري وين حطيت قوطية السريلاك. أعطيك قفشتين وعلى طول تكبر، على الأقل تصير شوي. أشوف على الأقل توصل لهني، أشوف بدون كبوب. على الأقل، على الأقل توصل على الأقل يا ولدي. جونا تخيل تاكل سريلاك، تخيل. بس يا ولدي بس لا تصيح بس. أقول لك تباني أكبر. خفت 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 خفت. لا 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 شكله صق هذا، صق صق. إيه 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 إيه. يلا كبر كبر بنشوف كبر. امرنا لله. بسيطة ولا بعد تفكير، صب علي ماي كل يوم بكبر. ضحكوا يا جماعة، ضحكوا ضحكوا. اسكت. بموت بموت من القهر. كنت اراقبهم من بعيد، تمنيتهم يتهاوشون، لكن للأسف صاروا أصدقاء. لازم رد أخليهم يتهاوشون ويصيرون أعداء. اضحك اضحك. ما أحب الصداقة وما أحب أشوف الأصدقاء. لازم تفكرين بخطة يا ساحرة تخليهم يتهاوشون ويصيرون أعداء. بس ويش أسوي لهم؟ ويش؟ أوه. أنا شفتهم يوم المهرج كان بيلمس الورود الحمران، قال الساحر لا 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 تلمس الورود الحمران ولا تقرب صوبهم، باخذ الورود كلها وبخلي وردتين عند المهرج، وإذا قعد الساحر وشاف الورود عند المهرج بيصير الضرب. شو هالحالة؟ تعال تعال يا ولد تعال، جايبينك على سياق. جول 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 جول. نصفى حلاوة على النبي صلاوة، اعطونا من مالكم الله يخلي عيالكم. نص هاي ناصفة. انت ايه؟ انت الحين شرير، تطلع ويطلع عيونك الشر، شرير انت. اضحك اضحك اضحك. ايه لازم انت شرير. اشوف ايش هالحالة. جبنا لنا واحد قلنا ضخم وجرينا ابتلشنا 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 ابتلشنا. الحين نخلي هذه الوردة عند المهرج. هاي وين الصوت اللي طلع؟ هاي وين الصوت؟ هاي وين؟ شكله من هناك الصوت. هناك؟ وي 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 شو؟ لا لا ما في شيء. وهذه الوردة الثانية حق المهرج الحبوب، ويش اسمه؟ دهشان. ويش اسم المهرج؟ إيه. هذه الوردة الثانية حق المهرج ضحكة. أوه. هذه شر البلد، لازم أقضي عليه. جول جول جول. الجريمة. جول جول يا. الحين خلصنا المهمة. وإذا قعد الساحر وشاف الورود عند المهرج بصير الضرب بينهم. اوف، شو هالحالة؟ تعال تعال. بسم الله الرحمن الرحيم، وش صاير؟ قلبي. وش هاس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قلبي. وش هاس؟ وش فيك يا ولد؟ وش سلامة قلبك يا حبيبي؟ وش هاس؟ جدي لازم الحين نقعدهم ونقول لهم وش سوت الساحرة الشريرة. ما يصير، هاي صاروا جنة. الفاتح لأرواح المؤمنين والمؤمنات أجمعين. يا حي يا قيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. داشين مقبرة. بسم الله الرحمن الرحيم. جدي نعم. لازم الحين نقعدهم ونقول لهم وش سوت الساحرة الشريرة. وش هس على وش عاد ليش؟ جدي لازم. والله غربان جدي إذا قعد الساحر دهشان وشاف الورود الحمران في إيد المهرج ضحكان راح تصير مشكلة عودة، وهم توهم صايرين أصدقاء. يلا عاد ما بيصير إن شاء الله، ما يصير، لأن هذا يا ولدي في القصة في خيالنا مو في الواقع، ما نقدر نغير فيها يا ولدي، ما نقدر، خلها كما هي مكتوبة ونعيش القصة يا ولدي. انزين جدي إذا قعد الساحر دهشان شاف الورود في ايد المهرج ضحكان بتصير مشكلة عودة. انزين ليش جدي ما تخليني اشيل بس الورود؟ بس لا الورود. لا يا ولدي قايل لك افهمني عاد، هذه القصة في خيالنا بس ما هي في الواقع. وثاني شيء يا ولدي، هذا يعتمد على قوة صداقتهم وحسن الظن بينهم وعلاقتهم، فإذا كانت قوية ما بيأثر عليهم. وش رايك يا ولدي؟ زين كمل. نكمل؟ يلا نروح، يلا. شو هالحالة وياك؟ تعال لا يشوفونك. وانا اخ الساحر دهشان نومني بقلالة النوم، حتى هو نام. ها ورد حمران؟ الشجرة ما فيها ولا وردة، وأنا عندي وردتين. الحين لو قعد الساحر دهشان وشاف الوردتين عندي أكيد بيتهمني إن أنا اللي بايقنهم. صق الشجرة ما فيها ولا وردة. يا عم فهمني مثلا أحد عندي وردتين، أنا وش ما أسوي؟ وش ما أسوي؟ القلادة السحرية خلتنا ننام، وضحكان يقول أنا نومي ثقيل وما أنام، ونام هذا زين ما نام وكل الجمهورية. ضحكان قعد، ضحكان. ضحكان. دقيقة دهشان، لا تشك فيه، مو أنا اللي اي ما اشك فيك، واكو الدليل واضح في ايدك. دهشان لو أنا ببوق الورد وين بودي الباقي عجل؟ اسأل روحك وين وديت الباقي عجل. دهشان لو أنا ببوق الورد باخذه كله، ولا بحارسك تقعد عشان تصيدني. وخبرك الحين بعد احنا صرنا أصدقاء، يعني ما يصير أخونك. بس موضوع الشجرة ما حد يدري عنه غيره وغيرك هني. شلون اختفت الزهرات؟ مو أنت ساحر؟ اي انا ساحر. طلع بعصاتك السحرية من باقي الورد، وإذا طلعت أنا ما عندي مشكلة، سوي فيني اللي تبغى تسوي. صح، عصاية السحرية، عصاية السحرية اختفت. أكيد مخباي، كل شيء حرامي. عجل وين راحت؟ دورها. لا. عصاية السحرية منو كسرها؟ عصاية السحرية بقوتش طلع لي من اللي حاول يكسرش ومن اللي أخذ الزهرات. أبركادابرا. عصاية السحرية تأذت، ما أدري من هو دش وأخذ ورداتي دهشان وخرب عصايتي. دهشان وإيش؟ كأن في واحد قاعد يطلع علينا. الحرامي؟ هذا هو الحرامي. وينه؟ هناك. هذا حرامي، هذا. هذا اللي أرنوبي. تعال أرنوبي حبيبي، تعال تعال. هذا أرنوبي. أوه أخذ جزرتك. تعال، أكيد أنت الحرامي. لا. عجل ليش منخش؟ هده أرنوبي ما يبوق ولا يسوي شيء، عايش وياي من سنين، أعرفه. طيب أرنوبي حبيبي، أنت تعرف من اللي باق زهراتي؟ إيه أعرف. من؟ المهرج. المهرج. قايل لكم ان المهرج يطلع من ورا اشياء جاش عالمي بالسر، وفوق هذا بعد بالفوق والوردات. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. خلونا اكمل كلامي له. كمل. المهرج كان نايم. سمعت كله. انا حرامي، انا حرامي هني، لا انا حرامي. زين والساحر بعد كان نايم. زين كمل كمل. وانا جاي زين ادور جزرتي، شفتها محطوطة داخل المزرعة. اي هذا انا خليتها في المزرعة عشان تاخذها. ايه بعدين سمعت صوت. صوت ويش؟ صوت ناس. هيا. لا ناس يقولون قوش موز ما ادري وين. لا مو احنا. طالعت قدامي الا الساحرة الشريرة. الموضوع فيه ساحرة بعد. ايه زين كمل كمل. قعدت اراقبهم وشفتها تحط الورد الاحمر الى المهرج. كانت يعني تبى تسوي فتنة الفتانه. ايه لا تشك في اي احد، ترى مو المهرج اللي باقي الورد. زين وبعدين؟ بعدين تميت اراقبهم، بعد كذي ضربت الصندوق بالغلط. صادوك؟ لا بس حسوا فيني، لكن الحمد لله هربت وما صادوني، لا تخافون. اشوى كان سووك ارانب بالملوخيه. لا كان سووك بروستد. حجي الدجاج بروستج مو ارانب. صير النوب ليش؟ لكن براويه الشريرة. براويه دش عالمي وساحره ما بخليها. يعني بتضرب وبتولع وتصير حرب الساحرين. حرب الساحرين. دهشان ويش؟ دهشان. ويش؟ لو سمحت ابغى المفتاح مال الصندوق اللي انا دشيت منه، ام برد ارجع مني، ام بروح بيتنا حسران. شوف هاي وقت حسرة عاد. لا تصير جبان، ترى نفس ما الساحرة الشريرة ساحرة وعندها طاقة، أنا بعد ساحر وعندي قوتي وطاقتي، وأنا أقدر أرجع الوردات. لو الساحرة وين ما تروح فيهم، نفس ما شفت قبل، أي وردة تروح ترجع في شجرتي. بس عجل انا وياكم، بس ما بتهاوش، ام بطالعكم واكل نفش. تعالوا ساعدوني. اي نفش الحزه. اخذوا هذا الخلق اياي وخلنا نغطي الشجرة ومنرجع الزهرات حياك وقوة السلام. العصاية. يلا. وحين تباعدوا، قوة عصايتي السحرية بخلي الزهرات ترجع. 1 2 3، أبركادابرا! وحين الوردات رجعت، باقي بس نصيد الساحرة الشريرة ونراويها، وما بنخليها هالمرة تهرب أبداً أبداً أبداً. وإذا صدناها بنراويكم ايش نسوي فيها. دهشان. ويش؟ سوي روحك انه ما صار شيء ومش عيدها، ما في شيء رجع، فشلت روحك. ليش؟ ما صار شيء، بس نأكد لكم. خلاص ضحكان ما ترجع، لأن عصايتي السحرية اختربت، الساحرة الشريرة خربتها، والحين صارت ما تشتغل. أنا عندي خطة يمكن تنجح. قول قول قول، عطني أي خطة خلنا نجرب. يمكن نقدر بقوة الصداقة والتعاون إن نرجع الزهور ونخلي العصا تشتغل. فكرة، جودي هاي العصاية، تعال أرنوب جودي هاي العصاية، خلنا نروح إلى الشجرة ونشوف هل نقدر بقوتنا لو ما نقدر بقوة صداقتنا. بس عاد اسمعوا، احنا بنعد وانتم قولوا الكلمة السحرية أبركادابرا. قولوا ويانا. عقب ما نعد إلى 3، زين؟ مستعدين؟ لا من صوتهم ضعيف، مو مستعدين. مستعدين؟ الحين. 1 2 3. شفت شلون؟ قدرنا بقوة الصداقة والتعاون. ورود! شلون طلعوا الورود؟ مو الورود عندي؟ وين الورود؟ وين وديت الورود؟ عنا ذهبية ساحرة فتانة يا ماكرة، لا لا نريدك هنا فلا مكان بيننا. بالله إنا نستعيد كي تذهبي عنا بعيد، وإن نراك لا نريد لا نريد لا نريد. ما نبغيش يا الساحرة. لي المهرج صديق وعهدنا جدا وثيق، فلا تحاولي هنا تفرقي ما بيننا. فالأصدقاء الأوفياء إخوان في كل بلاء. نعم جدي حقا إن الصداقة قوة، هذه الحكاية عبرة للآخرين أسوة، كي لا يعيد الكرة ولا يعيد البلوى. الوقت حان هيا، لم يبق منه شيئا، نرجع لتلك الأرض وبعد ذاك نمضي. المهرج والساحر سوف غدا يسافر ويذهب إلى بعيد، فهل يعود من جديد؟ وهذه النهاية لتنتهي الحكاية. صراحة. صراحة جدي. ايه. القصة روعة. جميلة جدا. من أجمل قصص الصداقة اللي سمعتها في حياتي. ان شاء الله ما تنساها طول عمرك يا ولدي. بس جدي عندي سؤال. ايه تفضل. شنو عنوان قصتنا الجاية؟ ها، ايش رايك نخلي مفاجأة للجمهور؟ ليش لا نخليها مفاجأة. عن اذهبي يا ساحرة فتانة يا ماكرة، لا نريدك هنا فلا مكان بيننا. بالله إنا نستعيد كي تذهبي عنا بعيد، وإن نراك لا نريد لا نريد لا نريد. ما نبغيش يا الساحرة. لي المهرج صديق وعهدنا جدا وثيق، فلا تحاولي هنا تفرقي ما بيننا. فالأصدقاء الأوفياء إخوان في كل بلاء. نعم جدي حقا إن الصداقة قوة، هذه الحكاية عبرة للآخرين أسوة، كي لا يعيد الكرة ولا يعيد البلوى. الوقت حان هيا، لم يبق منه شيئا، نرجع لتلك الأرض وبعد ذاك نمضي. المهرج والساحر سوف غدا يسافر ويذهب إلى بعيد، فهل يعود من جديد؟ وهذه النهاية لتنتهي الحكاية.